الانسان اللي معناها العمل التوعي تاع البلدية ماشي منضبط كما منضبط هو، معناها تلقاه بالك يفوت اكثر من كل سوايع في الحظيرة. الله يخلف عليه والشكر. نفوت كلمة للامين العام البلدية. بسم الله الرحمن الرحيم. مرحبا الشيء الى السيد. هذا مجرد كما يقول لك حفل رمزي، كما يقول لك يدير تفكرنا هاد الناس اللي ادوا خدمة للبلديه، وكان يقضى عمره كما ذكرت ابو طالب. الانسان مشاهد قليله، وقلت 6 تلقاه في parc، شاورها من 7 تلقاه في parc. يعني الانسان ما راهوش يعني مجبر باش يقعد في الحظيرة، ولكن الانسان هذا ولد normalement يستاهل اكثر من هذا الشيء. الاخ السيد حوري الامين العام السابق ادى ما عليه في هذه البلدية، وكان عندنا ثاني دور في هذه البلدية، ومشكور على الواجب تاعو من الحياة تقاعد مليحة ومليحه. وكذلك ثاني شرف كبير اننا نفكروا الانسان اني ما نعرفهاش.